السلام عليكم، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس الحباب كامل. اليوم رانا في مارتر عند خونا احمد، احمد من العراق. نحييه وكامل ناس العراق المجيد، قناة هذه على اليوتيوب. اليوم حنعت لكم واش يخدم احمد، les modèles تاعو تاع الصواري تاع كذا. هذه في مارتر، ها نحييو بالمناسبة أهل العراق، أهل بغداد العظيم. البارح درت فيديو رحنا الأكشن 60، واليوم أنا في مارتر. هذا ثاني سوق، هذا ثاني سوق من الأسواق العالمية اللي من كل أنحاء العالم جيت تشري هنايا في تركيا. والأسعار معقولة، أسعار مليحة، خاصة عند الماركة هذه، يعني أسعاره معقولة وأسعاره مليحة. Başka bir şey? Ne bileyim. Ha yok. Yok siz gelin. Rahat rahat duşunuzu alın. Ben aşağıdayım. يعني اللي يحب يجي هنايا مثلا لتركيا ويشري les robes soirée يروح المارتر، فيها les modèles ملاح وشابين كالعادة. فيديو خفيف ظريف مع عند خوكم عبد الغفور. اتهلا في ارواحكم والسلام عليكم.